البارحة ساهر عيت عيوني تنام واسبابها اللي خذا روحي وقفابها كني سجين بعدها عايش في ظلام في حجرة مظلمة ما ينفتح بابها. يا زين صدك وهجرانك المثلية حرام الله ولا عشرة ما ضحك لي نابها. العشق ما هو كذا، العشق ود وغرام، مال هاي اللي طيف الروح ولابها. أخاف يلحق من مضواح هرج وملا، هرجة كفها ما تسر اللي تحاكابها. أما تزيد الرضا ولا نزيد الخصام، مرضى عليك الخطية وانت ترضى بها، وان صار فيها زعل يصير فيها انقسام، والانقسامنا عدانا تفسل أشنابها. العام يوم الزعل بين المحبين قام، وقامت صقور الهدادة تحد مخلابها. حطيت يدي بيدك يا حسين الوشام، محبة أهل الوفا ما باروا أصحابها. تامر ونفذ الأوامر في جميع المهام، وأقول لبيه ربك تحسب حسابها. تامر واليوم أشوفك نسيت الود والاهتمام، ما هي بها يا حبيب الروح وش جابها. إن كان هذا الغلا والود والاحترام، عفت المحبة وخليتك تهنى بها. تجهل نظامي وأنا علي يمشي النظام، واللي ذبحني حلاك اللي تحلى بها. البلبل اللي يغرد يوم ناح الحمام غنى بها، بس ما أدري كيف غنى بها. خل الحيل والتغطرس يا حسين المقام، بعض التماني وهم للي يتمنى بها. هذا مثل يذكرونه قبل 90 عام، اللي يتغدى بكذبه ما تعشى بها. يا سلام يا سلام، صحيح اللي تغدى قدام هذه من شباب الله القصه هذه فهموها غزليه ولا اي شيء؟ القصه ها شو القصه؟ الحب ومن الحب ما قتل. نعم اللي يتغدى. عطني اخر بيت، اخر بيت، اخر بيت يقول هذا مثل يذكرونه قبل 90 عام، اللي يتغدى بكذبه ما تعشى بها. يعني كل هالموضوع كذبة؟ ها؟ كلها كذبة؟ لا تقول لي يتغدى بكذب ما هو متعشي. حبل الكلب قصير يعني. من هو؟